السلام عليكم. هاد الفيديو هذا تسمى الفيديو اللي درنا ديك النوبة فيه شنو الوراق اللي خاصنا باش نستعدو زعما للتجمع العائلي. هذا فيه الفورمولير ديال التجمع العائلي كيفاش نعمروه. واخا كنبداو في اول حاجه. اول سؤال عندنا هنايا ها هو الفورمولير كيتعطى مع الدوسي اللي قلنا اللي يا اما كناخذوه من لا بريفكتور يا اما كنامبريميوه. عندنا أول حاجة avez-vous déposé une demande de regroupement familial يعني واش فايت درتي شي طلب ديال التجمع. إلا كنكتبو وكنعمرو هنايا شنو النمرة ديال هذاك الدوسي النمرة ديالو ولوفي اللي دفعتي ليها شنو هي. إلا لا يعني إلا أول مرة غادي تدفع التجمع العائلي كنديرو نو. من بعد كاين ليتا سيفيل ديال اللي هو غيطلب التجمع مثلا اللي فرنسا ديالو هو اللي غيعمر. Monsieur ولا مدام لو نون دو فامي هنا كنكتبوا الاسم العائلي. لو نون دوزاج يعني الا كانت شي مرا مزوجه واخده الكنيه د راجلها هي اللي كدير في الوراق هنا دير لو نون دوزاج. لو برينون هو الاسم. تاريخ الازدياد بلد الازدياد مكان الازدياد يعني لا فيل مثلا الا كان بي دو نيسانس ماروك لا فيل غابا كازابلانكا مراكش سا ديبون فين. ou la nationalité يعني إلا كان ما عندكش nationalité française tu mets nationalité marocaine, algérienne, tunisienne, ça dépend شنو le pays d'origine. La situation familiale واش célibataire واش marié إلا كان marié كنديرو la date de mariage. Le lieu de mariage واش في la France ولا في l'étranger. إلا تزوجتو هنا في l'Amérique فرنسا on met la France. إلا تزوجتو في المغرب ولا في شي بلاد آخر كنديرو l'étranger. نسيت ما نقول لكم واحد الحاجه مهمه هي لاكت دو مارياج ملي تبغيو ديروا له لا تراديكسيون. عافاكم الا ما سولو لو في باغ ميل ولا باغ تليفون او لا ديبلاسي كاع عندهم باش ما ديروش غلط وقعت فيه. حتى انا ترجمته في المغرب عند ترجمان محلف ولكن منين جيت لهنايا ما قبلوش ليا وقالوا لي خاص يكون ترجمان محلف ولكني هنا في فرنسا اوبري دي تريبونو ديال لا فرنسا. يعني ديك الساعه اون ايتي اوبليجي باش نعاودو عاوتاني لا تراديكسيون ديال لاك دو مارياج. دونك فو ميو تسولو اولا كاع باش تفاديا لاي كومبليمون يقدر يجي هكا على والو اللهم نترجموه من الاول في لا فرانس ونخليوه حيت غنحتاجو ترجمه غير هنايا في المغرب نورمالمون ما كنحتاجوش لاك نترجم. لو ديفورس الا كان هنا الطلاق التاريخ ديالو سي باغي يعني لا تفارقتو ما طلقتوش ما تفارقتو ما بقيتوش عايشين اونصامبل التاريخ ديالو. باكسي date de conclusion de Pax en général. باكس ما كيديروهش لي ماروكان مي جو نسي با الا كان شي واحد مباكسي يدير التاريخ هنايا. كونكوبيناج يعني وليتو ساكنين اونصامبل تزوجتو نو. كونكوبيناج يعني عندكم اون في كومون واخا تقدر تكون بلا زواج ولكن عايشين اونصامبل. هنا نديرو لا دات دو في كومون. veuf date de décès du conjoint veuf يعني وقتاش ماتلك لو كونجوان. يعني veuf يعني ملي ماتلو المرأة و veuve اللي مات ليها الراجل. داكوغ انسويت قلنا هاد لابارتي هادي كلها كيعمرها اللي غيدفع الدوموند اللي هو في فرنسا وغادي يدفع كو سوا المرأة ولا الراجل اللي في فرنسا وهو اللي غيدفع لا دوموند دو ريغروبمون فاميليال. لو تيتر دو سيجور وقتاش اول مره دخلتي لفرنسا دا دونطري فرانس. ناتور دو تيتر دو سيجور لا كارت دو سيجور اللي عندك شنو النوع ديالها واش طومبورير بلوري انويل كارت دو ريزيدون ولا سيرتيفيكا دو ريزيدونس. الا كانت شي حاجه اخرى هنا تكتب لهم شنو هي. الا كانت مثلا من غير هاد الاختيارات اللي عطاونا نبريسيزيو شنو هي. لو تيتر فالابل دو يعني وقتاش بدا وقتاش غادي يسالي. اولا الغيسيبيسي دو رونوفيلمون مثلا الا كنتي طالب او طالبه تجديد ديال لا كارت دو سيجور ديالك وعندك غير الغيسيبيسي هذيك الساعه كنكتبوا حتى لو ريسيبيسي وقتاش كيبدا وقتاش كيسالي. mention du titre de séjour شنو عندك في لو تيتر دو سيجور. واش عندك vie privée familiale étudiant salarié visiteur commerçant profession artistique et culturelle. الا شي حاجه من غير هادو بسته كنبريسيزيوها هنايا. Maintenant la situation professionnelle. Avez-vous une activité professionnelle واش خدام ولا لا.
Il est yeah, on fait oui, sinon on fait non. Vous êtes wesh salarié, il est salarié wesh contrat indéterminé ou le contrat déterminé ou le l'intérim. Il est ما كتجيش salarié wesh artisan ou la commerçant ou la profession libérale. Ou là demandeur d'emploi sans activité retraité متقاعد ou la sans activité مازال ما عندك حتى شي نشاط. ou la demandeur d'emploi كتقلب على خدمة. L'adresse يعني l'adresse فين ساكن اللي فيها غادي تجيك فيها لا فيزيت ديال لا فيزيت دو لوجمون. هذيك لادريس اللي غادي تكتب هنا خاصها هي اللي تكون في لاكارت سيجور وهي اللي غيجيو يديروا فيها لونكيت. هذه l'adresse où vous résidez يعني l'adresse اللي ساكن فيها. résidence, bâtiment, escalier, étage, etc. code postal, commune, digicode. وإلا كنتي ساكن عند شي واحد نكتبو هنايا السمية والكنية ديال هاد لا بيرسون اللي ساكنين فيها اللي ساكنين عنده. ادريس دو لوجمون ا فيزيتي بحال اللي قلنا في الدوسيي اللي فيه الوراق اللي خاصنا. الا كنا مثلا عندنا وعد بالكراء او لا وعد بالشراء او لا غير كتسنى شي حاجه تكتب لهم لادريس ديال هذاك لو نوفو لوجمون اللي غيكون ا فيزيتي يعني اللي غادي يكون اللي غتجي لونكيت باش يشوف لونكيتور الميتراج وباش يفيريفي لي كونديسيون ديال الدار يشوفهم كي دايرين. هنايا l'adresse des bénéficiaires à l'étranger يعني l'adresse فين ساكنة المرأة أو فين ساكن الراجل ça dépend شكون غيجي وفين ساكنين الوليدات. هنايا لي كوردوني نمرة التليفون لي كوريي اكسيتيرا ديالك ديال اللي طالب الغروبمون فاميليال اللي في فرنسا بيان سور. alors composition de votre famille يعني منايا اش كتكون العائلة ديالك بيان سور الصغيرة. conjoint c'est-à-dire إلا مرا راجلك أو إلا راجل مراتك. regroupement familial demandé هنا خاصنا نديرو oui c'est-à-dire pour le conjoint oui on demande un regroupement familial pour le conjoint oui. شخصيا حنا كنا درنا نون باسكو on n'a pas compris كيحسب لنا هاد conjoint واش زعما فايت طالب regroupement familial وردوها لنا complément de dossier قالوا لنا خاصكم ديرو oui يعني tu demandes pour le conjoint. alors le conjoint nom de famille نكتبوه le nom d'usage اللي قلنا إلا شي وحدة كتستعمل اسم راجلها le prénom الاسم هنايا le sexe masculin ou féminin ça dépend واش غتجيب مرتك ولا غتجيبي راجلك. la date de naissance le lieu de naissance المدينة le pays de naissance البلاد la nationalité ou pays de résidence مثلا إلا زايدة في المغرب وكتسكن في je ne sais pas كتسكن في شي بلاد آخر المهم خصنا بلاد فين زادت وبلاد فين كتسكن. هنا لو بروميي اونفون كنعمرولو نفس هاد لي دوني اللي هنايا حتى هو خاصنا نديرو وي لو نون دو فامي لو برينون لو سيكس لا ناسيوناليتي اكسيتيرا. دوزيام اونفون تروازيام اونفون سا ديبون شحال من واحد فيزيزي لا فيلياسيون ليغالمون établie et légitime naturelle adoptive. oui فهاد فيلياسيون pour les enfants فهاد فيلياسيون faut préciser واش ولدك واش زعما سي اون فيلياسيون ناتورال زعما ولدك او لا ادوبتيف واش متبنيينو او لا دايرين له الكفاله هنايا في هاد فيلياسيون. votre signature ça fait à مثلا fait à Paris fait à Marseille fait à la ville فين درتي le دير التاريخ فين و نسنيو le document. Alors, je m'engage à porter à la connaissance de l'administration tout changement intervenu dans ma situation. C'est-à-dire, أي changement طرالك على la situation ديالك، تزاد عندك بيبي جديد، بدلتي لادغيس، بدلتي الخدمة، الكونجوان باغ اكزومبل دخلت en France ولا شي حاجة، خاصك ضروري تعلم l'administration بأي changement. Je m'engage conformément aux dispositions du code de l'entrée du séjour des étrangers à permettre aux agents de service de la commune ou de ma famille chargés. Oui, allez, كتعطيهم l'autorisation باش يجيو ويديروا l'enquête ويفيريفيو الوراق ديالك ويفيريفيو كلشي اللي داكشي اللي عطيتيهم لي زانفورماسيون ولي دوني اللي عطيتيهم واش ils sont corrects ou pas.
Verser le cas échéant si ma demande est acceptée à l'Office France de l'immigration et de l'intégration la redevance forfaitaire pour services rendus. C'est pour les Algériens mais كتخرج لهم l'avis favorable, ils doivent payer la redevance. ولكن حنايا بالنسبة لنا les Marocains حتى كنجيو لهنايا عاد كنخلصوا. حنا كنخلصوا غير la visite médicale اللي كنديرو في عين برجة. Participer ainsi que ma famille aux réunions d'information aux entretiens d'accueil organisés par l'OFI pour faciliter l'installation. Oui, une fois en France, le conjoint ou l'enfant ou les gens من المغرب كيدوز un test et après كنقراو شحال هادي كانت غير 2 jours de formation civique دابا راها 4 jours de formation civique تبدلات في mars. C'est une formation اللي كيعرفوك فيها على la France, l'histoire de la France, comment ça marche, la devise de la France. إلا بغيتي شي حاجة إن établissement تمشي la préfecture شنو كدير la mairie إلا بغيتي تمشي للhôpital شنو الوراق. En tout cas c'est très intéressant باش الواحد كيقدر يندمج دغيا في la société française. Je déclare sur l'honneur que le regroupement familial que je sollicite ne créera pas une situation de polygamie. Oui, bien sûr. Alors la France c'est un pays non polygame يعني ما عندهمش تعدد ديال الأزواج يعني tu déclares بلي إلا هاد التجمع العائلي هذا ما غيخلق حتى شي situation ديال التعدد الزوجات fait à bien sûr المدينة le signature du demandeur. Ça c'est réservé à l'administration, faut pas remplir. Cadre réservé à l'administration. Ici la décision du préfet, nouvelle décision du préfet suite à un recours, etc., etc., etc. Annexe facultatif. Si vous avez un quatrième enfant, cinquième enfant, sixième enfant, septième enfant, vous remplissez cette annexe. Sinon, si vous ne les avez pas, داكشي الأولاني كافي هادي بلا ما تعمروها. Voilà, donc la vidéo prochaine, Inch'Allah, غادي نهضروا فيها على les étapes كاملين ملي كندفعوا الدوسي حنا عرفنا لي كونديسيون حنا عمرناه ملي كندفعوا شنو لي زيتاب اللي كيدوز منهم الدوسي ديالنا ومن بعد ان شاء الله نشوفوا اون فوا لا بيرسون ايت ان فرانس شنو غادي يتبعها. كنتمنى هادشي يكون مفيد. على بروشين ان شاء الله.